قرميه، انا راح نخبي ال briquet تحت المطرح. الله يرحم والديك ما كان لا تعاودي الهضرة لبي. أين هي ال briquet؟ أنا لا أراها. ايوه، يعطيك الصحه، هذه هي الهضرة اللي راني حاب نسمعها. هل رأيتم ال briquet؟ يا ودي ما كانش، ما ناش نشوفوا فيها، ما كانش. هيا قولوا معي، أين هي ال briquet؟ قرميه يخلص، دوكا راح تسمعين الناس الكل، خلاص دوك يدخل بي. هاي، وش الحس هذا؟ كان والو، ما كان والو بو، يعني قاعد نهضر انا وقرميه برك. لقد وجدتها. ها، وش لقيتي؟ شنو هي هذيك اللي راهي في يدك؟ ما ديرش عليها بوي، ما ديرش عليها. قرميه، هاكي تحتاج لمساعده الخريطة. لا أحتاج الخريطة، لقد وجدت ال briquet تحت المطرح. وال briquet هذيك وش هو يدير بها؟ إنه يشعل بها الدخان. كيفاه؟ اصبر افهمك ابوي، اصبر.